يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد حتى يرضى محمد. يا الله، ولا مشاهد لحد الآن. يا الله، الشباب قاعدة تتسحر. ثلاث شيوخ منورين، ثلاث شيوخ منورين، ثمان شيوخ منورين، share share، 15 شيخ منورين، 20 شيخ منورين. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. تم شراء 30 حمامة، 11 وحدة منهم بيطيروا بطبربور خشنات. هسه بنزل لكم فيديو مطارهم، كنت انزلهم على صفحتي هذيك بس انحظر حسابي ما بعرف ليش. الله يسعد مساك رجب ابو ريا، عمر عمر، طارق الصخري. شباب مشاركات اذا بمون عليكم، اذا بمون عليكم دائما بطلب منكم مشاركات، بلاقي البث ولا مشاركة يعني بس اخلص، فبدي فزعة. دائما بطلب منكم مشاركات بس اخلصوا ولا مشاركة بلقى عليه. فيا اخوان فزعة. 40 شيخ منورين. خلينا اكمل لكم. تم شراء 11 حمامة. لا لا، هي فيديو المطار عندي يا لورنس، كلها كلها فيديوهات مطارها عندي. 11 حمامة بيطيروا بطبربور فروخية سطح، و19 حمامة اخوة بيطيروا بالبقعة. 19 حمامة اخوة بيطيروا بالبقعة. فلذلك يا اخوان بنقول لكم مشان الله اعملوا مشاركات، اعملوا مشاركات. 55 60 شيخ منورين. خلينا نوريكم الحمامات، ان شاء الله ما يكونوا تجعلكوا. بسم الله، طبعا تجعلكوا. ايوه بسم الله وعلى بركة الله. يلا يلا، والله فيهم كم من حمامة. شوف لها الموحم هذا الألموند، ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا يلا روح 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 روح. شوف هالموحمات والمشخطات ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا يا اخوان فيهم هيك وفيهم كم من حبة عسكريات حلوات حلوات حلوات، زي هيك عسكري حلو. طلع العبسي الزرزور العباية اسطورة يا اخوان. 4 جلوف تركيات اخوة، بس اللي بيقول عن حاله كشيشي قاعد كلهم معشيين طبعا. شوف لها ال king الملون، شوف لها ال king الملون، شوف لها ال king الملون ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها مغابير 2 اخوة، فيها مساويد 2 اخوة سود من طبربور هذول، فيها 2 برضو اخوة زي هيك، كل واحد له اخوه تقريبا. يلا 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 ولا انت وياه، خليهم هسه يفردوه، هسه بوريكم اياهم يا اخوان. هاي جلوف بلشن يطلع تركيات طبعا. share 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 share. طلع لي هالمدنصر، طلع هالمدنصر، وين رايح؟ وين رايح؟ تعال وري هالشباب صمياتك، تعال. هذا نسل يا اخوان، هذا الطير نسل، بس طلع لي عليه. طلع رب يعبد سبحان الذي خلقه ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا يلا يلا، والله فيهم تكلجي ازرق بنت يا اخوان، بنت لجماعة الطقاطيق. فيهم مطوق اصفر اسطورة، اطلع لي فوق يا مطوق وريهم الشباب. هاي يا اخوان جلوف، طبعا بولنديات زرق فيهم اخوان كمان 2، رياحني اخوان 2. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، كله بفيديوهات مطار، بدون فيديو مطار لا تشتري يا كبير الكبار. بس حمامات البقعة والله ما صورناهم، بس ايش؟ رصاص يا اخوان، رصاص حمامات البقعة. يلا يلا، أرباش اصفر بلجيكي بنت، بنت العادة. ولك يلا يا اخوان خلينا نوريكم للشباب. يلا ماله المسود؟ هذا المسود من حمامات طبربور كمان. يلا يلا، أرباش اسود بلجيكي، نخب الأرباش، نخب اول. 2 بلنديات زرق، واحد وهش خشلي احمر full color. روح، ولا غلطة ولا تدنيرة ولا يحزنون. يلا طعاجين مسكوك بعض القفص. 75 شيخ منورين. شوف للكشميري الاسود ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هالجلوف القرقطه طبعا مع الشيء اللي تحكوا بعكسامهم. شوف لها الشيخ شل الاحمر full color زي البنت. شوف لها المدنصر صلاة النبي ريحني 2 اخوة. شوف لها الكناقل الملونات ما شاء الله. طبعا هذا مرتجع يا اخوان، هذا مش منهم، هذا مرتجع. الابرش بيطير 5 لفات وبحط. شوف لها الاسطنبول الاحمر بن صفر صلاتك يا نبي. شوف هالموحم الملون، شوف هالموحم عفوا مشخط. مغابير 2 3 قطع. طلع ال king، طلع ال king، طلع ال king، وهذا اخوه. طلع الكينجات اخوان 2 ما شاء الله تبارك الرحمن. حمامات بيسبحوا للي خلقهم، حمامات بيسبحوا للي خلقهم. حبيبي يا لؤي، حبيبي يا لؤي. يا اخوان هذولا في منهم 11 حمامه بيطيروا بطبربور و19 بالبقعه. شوف لي العبسي الزرزور عباي اسطورة يا اخوان. 4 طوابق قروف العبسي، ها قربشات اثنين زي البنات، واحد احمر واحد اصفر واحد اسود. شخشلي احمر full color، لا تدمير ولا خياس، سبعة حلوة ما شاء الله. شوف هالمدنصر، اثنين مساويد سود اخوه. شوف لي التكلجي، تكلجي ازرق، هذا قد ما اشرح لكم عنه غير على الطبيعة انسى. اوريكم المطوق، بس مطعج المطوق. وقف يا بطه، وقف يا بطه، وقف وقف. صلاة النبي، مطوق اصفر، حكاية ورواية. الموحمات اثنين بيطيروا بطبربور يا اخوان، والكينجات بيطيروا بطبربور، والرياحنه بيطيروا بطبربور. هسه بنزل لكم الفيديو. الاسطنبولي هذا بيطير بطبربور. شوف ما شاء الله الاسطنبولي، صلاة النبي، صلاة النبي، اشي بيفتح النفس. واللي يا عم بيطيرش اقطع راسه تاخذ حقه double من الاخر. وهسه فيديو المطار بنزل لكم على الصفحة، كنت انزله وانا سايق على صفحتي الشخصية، بس محظور حسابي. شوف لي المطبع ما شاء الله تبارك الرحمن، جميل جدا. حمامات حلوين. في هومر يا اخوان جلد نمر، ما شفتوه انتم. في هومر جلد نمر، طلع الهومر جلد نمر. شوف لي الهومر جلد النمر مزوق. حبيبي يا لؤي، عراسي يا اخي، الله يا رب يشفي لك ويعافي لك ابنك يا رب ويقومه بالسلام ان شاء الله ويفرح قلبك يا اخوي. حبيبي يا لؤي. هاي الحمامات يا اخوان، شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، خفاف الطاف حلوين ومتكتكين، كل واحد وله اخوان، يا اثنين يا ثلاث، يا اثنين يا ثلاث، اذا مش فارغ سطح تشتريش، مش فارغ سطح تشتريش. طبعا في منهم تركنا اخوانهم عند الزلمة، بيكون احنا اخذنا الاخو الاحسن وخلينا الاخو الايش الاقل. تمام يا شباب، هذول مزادهم بكره، هذول ان شاء الله. هلا هلا موسى العوادي، هذول طلع الحمام طاعج مبهدل شوي يا اخوان. شوف هالرحالة، شوف هالرحالة، فراشه فراشه. شوف صلاة النبي هالعرق، بس حمامات مش واقفين. حبيبي يا عمران جلال، على راسي يا شباب. هذول الحمامات ان شاء الله تعالى مزادهم بكره الساعة 10، 10:30، 10:30 ان شاء الله، 11 الا بعد صلاة التراويح بكون الشباب قاعدين ومريحين يا عمري. وهاي هذول 30 وحدة، واستنونا اخوان الفترة هاي، استنوني كل فترة، كل يومين ثلاث بشقفة احلى من اللي قبليها. يلا الى هنا وتنتهي سهرتنا. خلينا نعشيهم، خلينا نعشيهم، خليكم شوي معي. تعي والله معشيات نصهم، نحط لهم عشان اللي ما اكلش ايش يوتشل. شو اخباركم يا اخوان؟ عشو نمرتوا؟ كل واحد يحكي لي عشو نمر فيهم، كل واحد يحكي لنا عشو نمر بالحمامات. وين غليتوها؟ هلا بجمرة غضا معاوية بزيت، تنساش انه بكره مباراة برشلونة مدريد على 10. طيب عادي يا اخي، بعد المباراة، بعد المباراة. شو افطرت اليوم؟ والله اليوم ان شاء الحمد لله، والله ماني صاحي اليوم الحمد لله. افطرت يا اخوان ادري نمرة نمر تاخذها هي نصها used. تعي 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 تعي. تكلجي بقعاوي. والله بدي اتاكد لك، والله العظيم اني مشتت. هسه بتاكد لك من الفيديو، هسه بتاكد لك من الفيديو، والله مشتت يا صاحبي. هسه بنزل لك فيديو الحمامات تاع الطبربور وانت لحالك تعرف حمامات البقعة. اقسم بالله العظيم صور يا اخوان، وقويات قويات قويات. خليهم ياكلوا ويريحوا امورهم، وهذول بكره ان شاء الله بنفتح لكم عليهم مزاد يا اخوان باذن واحد احد. كيف اموركم انتم؟ شو اخباركم؟ شو افطرتوا اليوم؟ مين بكره طابخ خرشات؟ خلينا نجي نكب زنختنا عليه. شايفين شعر السلس عوض طلع يا اخوان؟ شايفين كيف؟ شعر السلس طلع، ما بحط مواد ولا اشي، راحة نفسية، الراحة النفسية. حبيبي يا كوز، يسعد مساك، الله يجبر عنك حبيبي. حبيبي يا دجاني، تعال. فيها ذباني مشخط، مش ذباني، ذباني عسكري هو هيك بس حلو. هلا بوريك اياه من القديمات، هي جايز الكينجات هيك طلع ما اجمله. حبيبي يا حاوي، ابشر بعزك، احلى كرشات يسعد دينك. بدي اوريك حبه لعيونك ابو ربيع، بعرفش اذا بتربيهم، بس هاي الحبة لعيونك. شوف لها الحبة، شوف ما شاء الله، اذا ما كان هيك الله يعوض عليك. صلاتك يا نبي، شوف شوف يا روحي، شوف حبيبي يا رأفت، زلمة يا رأفت. هذا لعيون رأفت، هذا لعيون رأفت. شو كمان اوريك؟ اشرف قرادة لعيونك الاصفراني الحلو هذا المتعشي. جميل. مين بحب الجلوف؟ طلع على الحبات بس معشيات يا اخوان، هذول بكره بكون وضع مختلف. طلع الاسطنبولي، حمامات بنوتات حلوات وزاكيات. طلع طميسه بملحم، طلع لسه هسه طلعت، هسه طلعت. هذا المسود من تحت طبربور زي الطلقة يا اخوان. طلع كم طعاجين الحمامات دوم رايحوا بالقفص فوق بعض. حبيبي يا حميد، شوف يا حميد، شوف. حبيبي يا رأفت، ولك زلمتي يا رأفت، زلمتي. سامي وين يا سامي؟ حسن الفيومي، ابشر تعال تفطر عندي. لا انت بالذات بديش افطر عندك، كرهتك، بديش اكسبك حتى افطار صائم. تخيل لو وين كرهتك، حتى افطار صائم ما بدي اكسبك اياه، الاجر تبعه. استغفر الله العظيم يا رب. تعي تعي، هذول ظلوا ما تسلموا. اثنين للطهراوي، واحد لعمر جبر، والثلاث هذول لحمود. بكره ان شاء الله بيبقوا فاضيين باذن الله. صباح الخير. انت مزوق وعينك حلوة. طب بوس عيني، بوسها عشان حلوة، بوسها. سعد ايدك. لازم تشتغل اعلامي على قناة رؤيا. ايدنا بزنارك يا غالي. معتز المراحب، وقت تعال افطر وابشر. يسعد دينك ابو لين. لازم تشتغل اعلامي. ايدنا بزنارك يا خال، يا خال. هلا سنود، بس اشوفك. ماشي ماشي، راح اندمك على الساعة شفتني فيها. اذا ما انا ندمت بدون ما اشوفك، كرهتك. حبيبي يا رفاعي. تعالوا خلي الشباب ياكلوا يتغذوا، شباب المستقبل هدول. حبيبي يا رأفت، زلمة يا رأفت. ارجع على الحمامات، خلينا نشوف شو في طمس. بكره بكره يا عم واسي، بكره بكره بوريك شو في طمس بكره. حلو البولندي، كثير حلو، كثير حلو يا اخوان، كثير جميل، كثير لذيذ، كثير لذيذ. جلوفه ترقيين، مغابير 3 شقف، اخوة 2، مواحيم. رياحني، مش مبيناتك سامر رياحني. كشامرة، أربشات، شقشرلي أحمر full color. يؤكل، يؤكل الشخشل، يؤكل يا أخوان، قد ما هو لذيذ. سحرت ولا لسه؟ خذ البلندي يا عبد الله. هذا عبد الله فاشل يا زلمة. هذا بدور على بلوك، بس بلوك، ممحون بلوك. ارجع لموحم. حبيبي يا حميد. احمد رشيد ابو ملحم، مين عملك الخشب في المطير؟ واحد صاحبي لي بالزرقاء، بس ده غيره مش عاجبني. مطير كله باذن الله راح اغيره. افتح باب الشيخ شلي هسه ولا بكره؟ لا بكره. اللي بده طير بكره، خلي الحمامات تريح يا اخوان، تفرد. والله العظيم طعجات. طلع الرياحني كيف تقول كنجار، طل والله عمالقة الرياحني. طلع الحمامات كيف مطعجين، طلع الابرش. بلشوا يفردوا. اشوف الشيخ شلي. في طقشه صغيرة على راسه من ورا، بس نخب الطير حلو كثير. بدنا جنون يا ابن ملحم، ابشر تواصل معي يا حسني، بعطيك رقم صاحب اللي بتروح بتجيب من عنده جنون. حاضر حاضر، والله فيهم كشميري اسود بخوث يا اخوان، بخوث. اشوف لي موحم يا غضيب، الله يغضب عليك، الله يغضب عليك. هذا طب طلع في من الاشكال هاي، هاي كمان واحد، وهاي كمان. الله، صلاة النبي، صلاة النبي. هذا بكره بده يولع المزاد عليه. طلع جلوفه، طلع جلوفه. شوف هالتقلجي، شوف هالتقلجي، شوف هالتاج اللي عليه. هذا ما ضلش منه العراقي، هذا هيك جاي صدر مسكر، انسى الموضوع. هذا بيعمل خنقة على البرمة. بعت رقمك. هلا هلا بخالد. صور الشيخ شالي، شو حقهم الثلاث؟ على المزاد، على المزاد. بدي اشوفك منور زي ما زاد امبارح هيك معاي يا اخي، بحب وجودك على ال live، تعطيني حيوية. تشتريهم على المزاد وهم. تعال اوريك شغله كمان عشان تاخذها معاهم، انت مش شايفها. تاخذ ال homer هذا كمان معاهم، شايف محلاه هيك ضبع هيك جاي ثلاث ارباع، جميل جدا، ثوب جلد نمر، عرفت علي؟ بكره بتنورنا على المزاد وبتشتريهم كشامري. شو في اشي حلو؟ ملان اشي حلو، ملان ملان. في اثنين موشحات زاكيات جدا. هاي واحد وهي اخوه. هاي اسطنبول يا خالد، هذا العيون خالد الدبس يا اخوان، العيون خالد الدبس ابن صفر، عرفت علي؟ 120 بعت. كم واحد؟ كم واحد؟ كم واحد؟ الكينج واثنين هدلاك، كم واحد؟ ولا الأربعة أنت قصدك؟ إذا قصدك على الأربعة بعمل لك حظر. قصدي أعمل لك حظر، تعال. لا خلاص بهونش علي لوجه الله تركتك. الله يرزقك بكرة بتشوفه. ماشي شباب. عمواسي أسألك بالله، خلص انت بكره بنزلهم لعيونك على ال live وبتشتريهم على ال live، بمون عليك، لانه يا اخوان انا بحب الشغلة القطع، لانه بكون في شباب تستنى على المزاد 3 4. اجاني اتصال يا اخوان، قرب على الرياحنا اشوفهم. ماشي شباب، الى هنا تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، كانت سهره فخمة جميلة ومتعه، تصبحون على بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم بخير.